صهائيل، صمعائيل، صهاصيل، كرميائيل، براخيا. صبا مسا خير عليك يا جدع. شوف يا جدع، النهارده بقى مش هقعد اقول لك اعمل لي شير واعمل لي لايك واعمل لي كومنت ومش عارف ايه وهات صاحبك يعمل لايك والكلام ده كله. هنتكلم في حاجه تانية. انا كنت في موقف مش صعب لان انا شفته كتير جدا، بس صعب على اي حد يشوفه لاول مره. ما كانش ينفع اصور وانا كان نفسي اصوره لكم، فقلت خلاص انا هسجل من غير ما حد يعرف، وسجلت شويه حلوين هنسمعهم وبعدين هنتكلم. انك تجاوزت حدودك، هذا قليل من العذاب. اسمع، تعلم انك تجاوزت حدودك. اسمع، توب الى الله، توب الى الله. سوف أخرج. توب الى الله. سوف أخرج بتوبة ان شاء الله. وحد الله العظيم رب العرش العظيم أن قادر على الجزاء. طاعة لله، طاعة لي. الموقف ده كان في بيت حد من اصحابي. اما نزلنا ورحنا قعدنا على القهوه، بس يلا ما نزلنا وحبينا نقعد على القهوه، بقى بيسال في دماغه 100,000 سؤال. انا فضلت وراه لحد ما عرفت كام سؤال كده، فاكتشفت ان انا اول مره في حياتي اتحط في الموقف ده كانت نفس الاسئله دي في دماغي. فقلت انا هجاوب على كل الاسئله دي النهارده. نخش في الموضوع على طول. الجن هم قوم، ما ينفعش اقول ناس، كانوا ساكنين في الارض قبل ما يتخلق سيدنا ادم عليه السلام، وكانت حياتهم زي حياتنا بالظبط. بياكلوا، بيشربوا، بيروحوا الشغل، وعندهم اقتصاد وحضاره، وعندهم طبعا حاجات كتير غامضه علينا محدش يعرف عنها حاجه. وكانوا بيعملوا سيكو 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 سيكو، وبيجيبوا عيال كمان وكده بقى حركات. عددهم كعائلات هم ما عندهمش عائلات اصلا، هم عايشين بنظام العشيره، وهو نظام بيكون فيه قائد واحد والكل بيمشي على كلامه وقواعده، واللي بيخالف كلامه بيتسخط. انا بقول لك اسخطك قرد، هم بقى بيسخطوا بعض. والعشيره الواحده بيكون فيها يعني ما يعادل 1000 بتاع مش اي كلام، يعني 1000 فرد. في حياتهم هم كانوا ملوك الارض، وكانوا يعتبروا زينا بالظبط، زينا بالظبط، بس شغل، عيشه، اسره، حب، كره، سيكو سيكو كده يعني. بس حياتهم دلوقتي، وده الاهم طبعا، حياه منهيه غامضه. هم قاعدين في المملكه الكبيره بتاعتهم، وكل ملك عنده العشيره بتاعته وبيحاول يحميها. وفي منهم بيحاول يأذي البشر عشان نفسه يدخل العالم ده، لانهم موهومين بالحياه بتاعتنا. والاغلبيه عشان تدخل بيكون عن طريق وسيط، سحر بقى، دجل، غنى في الحمام، رقص، حد بيبص في المرايه كتير، من الكتب اللي هي بتقدر تجلب الجن، او عن طريق ابليس نفسه والطلاسم بتاعته. نقول شويه اسماء كده مع الكينيا بقى، وتعمل العزيمه والعهد والشرط وشكرا ووصلوا يا جدع. الحمد لله على السلامه حبيبي، اتفضل. ليه ربنا نفاهم من الارض؟ هم علماء الدين بيقولوا ان الله أراد التخلص من قوم فسدوا في الأرض فابتلاهم بالفتنة. علماء الدين بيقولوا كده. وقتها أو وقتهم الجن بقوا أعداء لبعض، منافسين من بعض، وبدأوا يقتلوا بعض على أتفه الأسباب، والدم بقى شيء روتيني كل يوم، والعيشة نفسها بقت ضلمة وقرف، مع انهم كانوا قوم معززين ومكرمين في الارض. بس ربنا عنده حكمة في كده، فنفاهم في الجبال مثلا، في البحر، في الكهوف، عشان الاماكن دي البشر ما بتوصلهاش كتير اصلا. حتى لو خدت بالك من اي افلام او اي حاجة بتتعمل، تلاقي على طول لو جبل او كهف او مش عارف بتاع بحر، الحاجات دي تلاقي فيها وحوش على طول، ويعملوا فيها وحوش، لان الاماكن دي طبيعة ان مخيلة البني ادم بتقول ان ما فيهاش حد كتير، فالطبيعي ان بيسكنها كائنات تانية. اسمائهم ممكن تكون غريبة على بني ادم، بس اسمائهم بتبقى على حسب شكلهم. يعني في منهم قصير وقد رجل الكرسي، سفروت الارض او الارض وفي منهم طويل زي عمود الدخان مرعب، وبيطول وبيقصر بمزاجه. وفي منهم هجين، راس بني ادم على جسم بعزة مثلا. وفي منهم شبه الانسان بالظبط، بس مثلا مناخيره مناخير خنزير. وعندهم جن باشكال معينة، عشان ما بقاش عنصري بس اما اقول ايه الاشكال. ودول بقى بيبقوا خدام
لعرش الملك. دي الوظيفة بتاعتهم. كده عرفت شكلهم عامل ازاي. العنصرية يا صديقي لا دين لها. في منهم بقى اشكال بيتقال عليها جنون الارض. دول بقى اخطر شيء ممكن تقابله او تسمع عنه. سيبك بقى من باقي الجن والكلام ده، دول اخطر شيء ممكن تشوفه. ولسه في اشكال كتير بس اختلف عليها المؤرخون او الناس اللي بتأرخ الحاجة دي، اختلفوا عليها في الهوية وفي الشكل او الملامح. يعني مثلا في طوال وما عندهمش رجول وبيكونوا عريانين جدا بس ما فيش اي عورة ظاهرة، وتانيين عندهم. وفي اللي عينيه حمرا زي الجمر، وفي اللي بعين واحدة، وفي اللي ب6 عيون، وفي اللي ب3 عيون. فاختلفوا عليهم من كتر اشكالهم. هما بياكلوا اي اكل ما يتذكرش فيه اسم الله، اي اكل ما بيتقالش عليه بسم الله بياكلوا، واي اكل ما فيهوش ملح بياكلوه. واكتر اكل مفضل عندهم العظم واللحم الني. بالنسبه للعظم هما بيقعدوا يلحسوا فيه لحد ما يطلعوا النخاع اللي فيه وياكلوه بس. وبالنسبه للحم الني فهم بيحبوا ياكلوه من الصحراء، لان الطبيعي ان البني ادمين اللي عايشين في الصحراء بياكلوا لحم ني، فبيبقوا كتير هناك عشان ياكلوا معاهم اللحم الني. هو بيعشقوا الاكل السخن، بس دي معرفش ليه بصراحه. موحوح يا جدع موحوح. الملوك بيكون ليها اسامي مميزه، واعتقد ان انت او المتابع مننا او العصابه هيبقوا عارفين الاسامي دي كويس. ابا محرز، ميمون، المعلم الكبير اللي مغلبنا شمهورش، طارش، عبد الله المذهب، الابيض، ابا نوخ، برقان، ابا العجائب. اكيد طبعا سمعتوا الاسامي دي معايا قبل كده. والعشائر بيكون ليها اسامي مميزه برضه، واعتقد ذكرنا كم اسم منهم قبل كده. بني القماكم، بني الاحمر، الدنهشه، واشهرهم عشيره الابلسه. والافراد بيكون ليها اسامي زي مزرعه، قمطم، واكيد قمطم ده سمعتوه قبل كده مني برضو، قصوره، ولهان، خنزب، مقلاس. ودي تعتبر الطبقات المميزه عندهم. بس لو فتحت اي كتاب تسخير لازم هتلاقي النوعيه دي من الاسامي: صهائيل، صمعائيل، صهاصيل، كرميائيل، براخيا. وفي اسماء تانية هي مش غريبه علينا، والاسامي دي بيبقوا خدام الايات القرآنية والصور، زي عبد القدوس، عبد الرحمن، السيداتي، السيد الإخيضر، قاصف، ناصف، ساهف، ضاقف. وكده جبرت يا معلم، خلاص خلصت كده، انت اتلبست. نكمل. هم عموما موجودين في اي مكان: حمام، مقابر، دولاب، سرير، مرايه، اماكن فاضيه، الصاله، المخزن، الجنينه. واخر مكان ان هم واقفين جنبك دلوقتي بيتفرجوا على الفيديو فرحانين ان احنا بنتكلم عنه. وفي النوم بالاخص لازم يكون حد جنبك وانت نايم. ولو قريت المعوذات وقريت الكرسي هيبعدوا، بس هيقعدوا يلفوا حواليك ويراقبوك، بس مش هيقربوا منك. واوقات كتير جدا بيكونوا فوق الدولاب في الركن وقاعدين بيراقبوك. واوقات بيعملوا صوت او يحركوا حاجه عشان يخلوك تحس بيهم. واكتر مكان ممكن تلاقيهم فيه الحمام، من اول ما بتدخل وهم بيبقوا قاعدين مراقبينك. ولو حابب تحجب الرؤية عنهم عشان ما يشوفوش التوتو بتاعتك، التوتو ولا سهلة. وبرضو السرير الفاضي دي بقى متعتهم الفريدة بجد، لانهم ما بيناموش على سرير مريحة، بالعكس هم بيقضوا وقتهم في الفضاء والاماكن المهجورة والفاضية. فلما توصل السرير كده نضفه ورتبه وشيل التراب اللي عليه كده، فاهمني، التراب عشان تعرف تنام. خليك شاطر يا جدع. والمراية هتبقى لغز كبير جدا، لاننا ما نعرفش ايه المستخبي الناحية التانية منها. واغلبية الناس بيحصل لهم حالة تلبس من كتر ما بيبصوا في المراية. اكيد انت فاكر لما اتكلمنا عن المراية وكل حاجة عنها. الاماكن الفاضية بقى والبيوت الكبيرة اكتر مكان بيبقى متعرض ان هم يعيشوا فيه، بديهي بسبب ان ما بيكونش فيه بشر كتير، العدد بيبقى قليل. وعود نفسك البدروم او المخزن او اي اماكن زي كده هيكون فيها حد ساكن لازم، وده بيبقى بسبب عدم نظافة المكان وكتر التراب والعفانة. يا واد يا معفن، يا معفن. لان الجن عموما كائن منعزل منطوي على نفسه، وما بيفكرش غير في نفسه. وبرضه في ناس كتيرة بتبقى عايزة تعرف هو ليه الجن بيبقى في الجناين زي جنينة الأسماك والحاجات الغريبة دي. في ناس بتقول لأجل الرطوبة اللي بتبقى هناك، وفي ناس بتقول عشان بيبقى فيه شجر كتير وعشب كتير. الأعشاب دي مش الحشائش، حشائش يا حشاش، لا بيبقى في حاجات كتير فبيعرف يستخبى فيهم. ناس بتقول كده وناس بتقول كده. وهنا بقى في اختلاف آراء أصلا. يعني في ناس بتقول إن هما في الصيف بيحبوا يستخبوا في النخل أو يقعدوا حوالين النخل كده ويتشعلقوا فيه. وفي ناس بتقول إن هما في الشتاء بيحبوا يعيشوا في البيوت المهجورة. وفي ناس بتقول ان هم بيحبوا يستخبوا في الرمل. بالنسبة للمقابر بقى عشان الموضوع ده جميل جدا. الكل عارف ان ده المكان الوحيد الاجمل والمناسب والظريف ان هم يبقوا موجودين فيه. ليه بقى؟ بيقولوا
والله الأعلم في النقطة دي إن المقابر بيكون فيها 80% من أرواح الناس أو قرينه أو أعماله. المهم إن المكان بيكون فيه كل اللي بيملكه الميت من روح لعمل لقرين، والله الأعلم. وعشان كده وارد جدا إن الجن يبقى موجود في المقابر بشكل دايم، وخصوصا بالليل لما يبقى السكوت وفي صوت صفافير، بتبقى صوت المقابر، وأصوات تانية برضو بنحس بيها وبنسمعها بس ما بنعرفش نميزها. الجن اللي بيحاولوا يأذوا البشر بيقولوا عليهم الجن السيارة، ودول بيكونوا خارج العشيرة أو منبوذين أو مطرودين من العشيرة بتاعتهم، فبيحاولوا يتمردوا على الواقع بتاعهم، فبيحاولوا يأذوا البشر. والملوك أو ملوك العشائر دايما بتحاول تتخلص من الجن السيارة، يبقوا عايزين يقضوا عليهم، عشان بسبب الجن السيارة ده كبشر بقى بيبتدوا يعملوا تحضير وتسخير، ويقعدوا يحضروا بقى ناس من العشائر ويحضروا ملوك لأجل 100 هدف بقى، إذا كان عمل سفلي علوي، فك البت دي عشان الجن العاشق عليها، فك ده عشان ملبوس، والحوارات دي كلها. والملوك مش ناقصين بهدلة هم والعشائر بتاعتهم، كفاية اللي حاصل لهم، فبيحاولوا يتخلصوا من الجن السيارة عشان ما يحصلش كده. هم فعلا بيحاولوا على قد ما يقدروا يقربوا من خيوط العالم بتاعنا بكذا شكل، زي كلب اسود ضخم، قطة سودا ودي المعروفة طبعا والاشهر، وبنشوفهم في اي مكان خصوصا بعد صلاة المغرب والعشاء. وفي اوقات بيظهروا على شكل متسول او شحات وعايز فلوس، او ست عجوزة وعاملة نفسها عامية او مشلولة. عشان المتسولين اكتر ناس عرضة او بيتعرضوا للاهانة والذل، والاهانة بالنسبة لهم هم بتخليهم اكتر ذكاء واكتر حكمة، من اخرها بتخليهم يشغلوا دماغهم. وبالنسبة للي بيتشكلوا على شكل كلب اسود او قطة سودا والكلام ده، تعرفهم ازاي؟ الكلاب والقطط عموما اما تيجي تقرب منهم بيجروا، يخافوا، يحاولوا يتحركوا لورا وبعد كده يهجموا عليك لقدام، الكلام ده. المهم ان هم بيخافوا منك اما بتهجم عليهم مرة واحدة. فلو قربت من كلب او قطة انت شاكك فيهم وما جريوش ولا خافوا، تعرف ان دول جن على طول. وعلى فكرة عشان برضو المعلومة دي خاطئة عند ناس كتير، نادرا جدا لما بيتنكروا على شكل غراب، عشان في ناس كتيرة مقتنعة ان الغراب ده جن. هما مخلوقين من النار طبعا، ده شيء غير قابل للنقاش، بس دي الشريحة الأكبر، لأن في منهم مخلوق من سخط الأرض، وفي منهم مخلوق من الهواء، وفي منهم مخلوق من المية. وده خلى العلماء نفسهم يحتاروا في تحديد هما مخلوقين من إيه، بس استقروا على النار، عشان ربنا قال والجن خلقنا من نار السموم. وفي حكاية عن الرسول برضو إن في يوم كان قاعد بيخطب للناس في الجامعة، وفجأة حس إن في حد مشاركهم في المكان، فمد إيديه فمسك فرد من الجن من رقبته. وبيتقال إن الرسول قال ان لعابه بارد وجسمه من نار. وهنا اتوقف جميع العلماء عن تحديد هوية الجن، ازاي عنصر نار وعنصر بارد بيجتمعوا في جسم واحد. احنا مش في مارفل يا عسل. نعم صحيح عنده دين وعنده مرجع، في منهم المسلم وفي منهم المسيحي وفي منهم اليهودي، وكل واحد مرجعه بيمثل دينه، اذا كان قرآن، توراة او انجيل. عموما في الموضوع ده مفيش فرق بيننا وبينهم خالص. عايز اقول كام معلومه على السريع كده عن الجن، وممكن يكون عن الشياطين كمان، وما تقوليش الفرق بين الجن والشياطين وتقرفني، ماشي؟ واحد، في جن اسمه الجن العاشق، لو بتغير هدومك قول بسم الله عشان ما يشوفش تيزك، عشان نظرته خبيثه، خلي بالك. 2، الجاسوم، ممكن يكون مخلوق من الجن وبيقف فوقيك وانت نايم. 3، الجن بيبعد عنك مسافة يوم لو ذكرت اسم الله. 4، خلي بالك من غرز الدبابيس في العرايس، عشان ممكن تكون العروسة دي ملبوسة واللي لابسها يجي ينتقم يا معلم وهتزعل. 5، انت تعرف ان انت ممكن تسمع صوت الجن لو اتكلمت بصوت عالي في مكان فاضي وسمعت صوت تاني في صدى صوتك، تعرف ان هو بيكلمك. 6، بعد نص الليل ما تمشيش في البيت وتحفرك كتير عشان ده وقتهم. 7، العياط لوحدك بالليل بيخلي قرينك يحضنك، وعشان كده بتحس بأشعارة وتحس ان درجة الحرارة عليت عندك. خلي بالك بقى وحش، خلي بالك يا موزع. 8، ما ترميش ميه سخنة مرة واحدة في الحمام عشان ما يقومش يضايقك سكة ودوري. 9، ما بيناموش جنبك وانت نايم طول ما انت نايم على جنبك اليمين، الزق بقى، الزق على الجنب، حط ساموس. 10، ما بيلعبوش في احلامك ابدا الا في اللحظة اللي انت بتغير وضعية النوم فيها. وسبحان الله لو لاحظت اي حد فينا وهو بيتقلب في وضعية نومه عينيه بتفتح للحظة كده وبينام تاني طبيعي. 11، الجن ما يقدرش يعمل اي حاجة لشخص مواظب على الاذكار. 12، طول ما انت لوحدك في البيت هو بيبقى متعمد ان هو يأذيك
ان هو يقعد يطلع اصوات او يوقع حاجه من مكانها او يخبي حاجه. صايع الواد ده. 13 الخبث هم الذكور والخبائث هم الاناث. سهله ايه؟ ايه يا خبيثه انت يا خبيثه. 14 عقل الجن مش زي عقل الانسان، يعني الذكر اللي فيهم العاقل الراشد بيبقى عقله مقاس عقل عيل عنده 10 سنين من عندنا. 15 مفيش بشري ما قابلش جن ابدا، كلنا قابلناهم. 16 ما تندهش على حد بصوت عالي بالليل عشان ممكن حد تاني اللي يرد عليك عسل، خلي بالك بقى. 17 انت مش لوحدك، هم على يمينك وشمالك وفوقك وتحتك. 18 ممكن يقع في حبك ويفضل حواليك طول اليوم، وكمان يجي لك وانت نايم على شكل قريبك وبتعملوا سيكو سيكو، خلي بالكم. 19 قرينك ما بينامش وممكن يحرك اي حاجه في الاوضه او يعمل اي صوت عشان حس بالملل. 20 الضحك بصوت عالي لوحدك بيحرك شيطان اسمه زرق وبيفضل معاك لحد ما يفكرك بحاجه تحزنك وياخد بعضه ويمشي، وده طبيعي حصل كتير مع ناس كتير، يعني يبقوا فرحانين وبيضحكوا بصوت عالي مره واحده يفتكروا حاجه تكبت عليهم حياتهم ويتضايقوا ويتخنقوا. 21 لو دخلت اي مكان مهجور اوعى تستهزأ بيهم. 22 القرين لا يموت وبيفضل على قبرك حتى بعد موتك. 23 لو انت نايم طبيعي النوم الطبيعي بتاعك وصحيت لوحدك من الساعة 2 ل 3 الفجر تعرف ان في حد بيراقبك وخلي بالك عشان هيعمل معاك الغلط. 24 الجن في كل مكان وما تستغربش لو هو قاعد بيتفرج على الفيديو معاك دلوقتي. 25 هم جنبك دلوقتي وبيعملوا لايك وشير وكومنت وانت لا. خليك اجدع بينهم يا جدع. سلام.